سريعة، والاعتزال المفاجئ. كانت المكنسة الكهربائية سريعة، تشعر بالملل من ابتلاع الغبار يوميا، فقررت الاعتزال والجلوس في الزاوية. سرعان ما بدأت الفوضى، تراكم الغبار على السجادة، وفقد المصباح بريقه، وحزنت بقية الأدوات. حين هبت نسمة هواء محملة برائحة الياسمين، أدركت سريعة أن عملها هو الذي يسمح لهذا الجمال بالبقاء. عادت للتنظيف بنشاط، وحولت العمل إلى رقصة ممتعة، مدركة أن سعادة أصدقائها ونظافة بيتها هي أجمل مغامرة.